السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بخير. فيديو النهاردة عن البيتي فور. النهاردة هنعمل بيتي فور السمنة وهيطلع معاكي مظبوط من اول مرة. بس اهم حاجة تابع الفيديو للاخر علشان فيه حاجات مهمة قوي. لو التزمت بيها هتطلعي احلى بيتي فور دايب وناعم وطعمه حلو قوي، ان شاء الله يعجبكم. فيديو النهاردة هيحللكوا كل المشاكل اللي بتقابلكوا في البيتيفور، علشان هقولك إيه المقادير المظبوطة اللي تطلع معاكي بيتيفور مظبوط جدا ناعم وخفيف، والاجمل ان طعمه حلو قوي ان شاء الله يعجبكم. ومقاديره كمان سهلة جدا وبسيطة. ويلا نسمي الله ونشوف هنعمل البيتيفور بتاعنا ازاي. بس ياريت ما تنسوش اللايك للفيديو واشتركوا معايا في القناة. اول حاجة معايا 700 جرام من السمنة النباتي. استخدمي اي نوع سمنة، بس اهم حاجة تدخليها التلاجة لغاية ما تمسك نفسها وتسقع معاكي كويس، وبعد كده بتخرجيها وتشتغلي بيها على طول. مهم ان السمنة تكون ساقعة معاكي علشان البيتيفور ما يطردش السمنة وينشف معاكي. تاني حاجة معايا 350 جرام سكر بودرة. اطحني السكر البودرة بتاعك في المطحنة بتاعة الخلاط، وبعد كده انخليه كويس علشان لو فيه اي تكتلات. ومعايا كمان كيلو 200 جرام من الدقيق جميع الاغراض، يكون منخول كويس جدا. ومعايا كمان 50 جرام من الكاستر بيدي للبيتيفور لون حلو قوي، واربع بيضات يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، وكمان الفانيليا. شايفين قد ايه مقادير البيتيفور بسيطة جدا، بس اهم حاجة التزمي بالميزان علشان تطلعي بيتيفور ناجح معاكي. وهكتب لكم في صندوق الوصف المقادير بالكوباية وبالجرامات، بس الافضل انت تشتغلي بالميزان. جبت طبق حطيت فيه السمنة وبعدين فككتها بمعلقة، وبعد كده هبدأ اضربها بالمضرب الكهرباء لغاية ما تنعم معايا شوية. ولو ما عندكيش مضرب كهرباء ممكن تشتغلي بمضرب عادي او بايدك. كده السمنة نعمت معايا، هضيف بقى عليها السكر البودرة وهنخله كمان مرة علشان اتأكد ان هو معفوش اي تكتلات. وبعد ما اضيف السكر هقلب السكر مع السمنة الاول بمعلقة علشان ما يعفرش، وبعد كده هضربه بالمضرب لغاية ما السمنة والسكر يوصلوا معايا لشكل الكريمة. بعد ما قلبت السمنة والسكر بالمعلقة هفضل اضرب فيهم لغاية ما يدوني شكل كريمي. ولو مستخدمة سمنة صفرا افضلي اضربي فيها لغاية ما اللون بتاعها يفتح معاكي. مهم قوي ان انتي تضربي السمنة والسكر كويس. بفضل اضرب في السمنة والسكر من 5 ل8 دقايق لغاية ما اوصل للشكل الكريمي اللي انتوا شايفينه ده. دلوقتي بقى هبدأ انزل البيض. هنزل اول بيضة وبعد كده هضرب كويس لغاية ما البيضة تروح، وبعد كده بنزل اللي بعدها. وهضيف عليها معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة، بتدي طعم حلو قوي للبيتيفور. وهضرب كده لغاية ما البيضة تختفي، وبعدين هنزل بقية البيض. مجرد ما البيضة بتختفي بنوقف الضرب، ما بنضربش كتير، يا دوبك بس البيض يختفي وبعدين بنوقف الضرب على طول. ولو انت حابة ان البيتيفور بتاعك يكون ناعم قوي هتستخدمي الصفار بس وهتشيلي البياض. ولو حابة ان يكون البيتيفور بتاعك يكون ماسك نفسه هتضيفي البيض بحاله زي ما عملت كده، وهيطلع معاكي دايب بس في نفس الوقت ماسك نفسه وخفيف وهش. كده خلاص المضرب دوره انتهى لغاية هنا. دلوقتي بقى هننزل الدقيق. شايفين الشكل بقى عامل ازاي؟ هنزل بقى الدقيق شوية بشوية واقلب بالمعلقة لغاية ما الدقيق يختفي. بنزل الدقيق اللي معايا على 3 مرات.
انزل واقلب بالمعلقه، واخر مره بنزل فيها الدقيق. ببدا كده الم العجين بايديا، مش بعجنها، انا يدوبك بس بشرب الدقيق مع المواد اللي احنا حطيناها. وضفت كمان الكاستر، ال50 جرام الكاستر ضفتهم على الدقيق، واقلب كده كويس لغايه ما الدقيق والكاستر يتخلطوا مع السمنه والسكر والبيض. ضفت كمان شويه من الدقيق، وبعد كده هخلطه كويس. بنزل الدقيق وبعدين بخلطه كويس مع بقيه المواد اللي احنا حطيناها بالمعلقه، وبعد كده ببدأ كده ألمه بصوابع ايدي، مش بنعجنه، يا دوبك بس بنخلط كويس الدقيق مع المواد اللي احنا حطيناها. واول ما بتلم معانا بنشيل ايدينا ونبدأ على طول في تشكيل البيتي فور. البيتي فور بتاعي انا هعمله في المكنة، ولو انت هتعملي البيتي فور بتاعك في كيس الحلواني يبقى هتضيفي بس كيلو من الدقيق، علشان الكيس بيحتاج البيتي فور تكون عجينته طرية شوية. هتمشي على نفس المقادير بس هتقللي الدقيق شوية. شايفين العجينة ما شاء الله عليها طرية، ما بتلزقش، العجينة مظبوطة جدا. كده العجينة بقت جاهزة معايا، هغطيها بكيسة وبعدين نبدأ نشتغل فيها على طول. ولو عايزة تعملي البيتي فور بتاعك بالشوكولاتة، هتجيبي معلقة كاكاو تكون خام عليها معلقة زيت، وبعدين تقلبيهم كويس مع بعض وتنزلي فيها نص كمية العجين وتقلبيها كويس مع الكاكاو والزيت بالشكل ده كده. والخطوة اللي بعد كده نبدأ بقى على طول في تشكيل البيتي فور. معايا المكنة، اول حاجة بفتح كده الجزء اللي هو تحت ده، وبعدين بدخل فيها العجين بتاعي، بملى المكنة بالعجين، وبعد كده بحط فيها الشكل اللي انا عايزاه، وبعدين بقفلها كويس، وبعد كده بنبدأ نشتغل فيها على طول. طبعا المكنة بيكون معاها كذا شكل، بتختاري الاشكال اللي تناسبك وبتشتغلي بيها. حطيت هنا اول شكل، وبعدين هبدأ اقفل كده المكنة، وبعد كده هجيب الصاج ونبدأ كده نشكل فيه الصاج. بضغط على المكنة ضغطة كده تكون خفيفة، بتنزل معايا بكل سهولة زي ما انتم شايفين، سهلة جدا في الشغل بتاعها. والاجمل بقى ان هي بيكون فيها كذا شكل، فبتشكلي كده حسب الرغبة بتاعتك. وبنشكل كمان العجينة البيضة بنفس الطريقة. نيجي بقى للتسوية بتاعة البيتي فور، علشان تسوي البيتي فور بتاعك تسوية تكون مظبوطة معاكي. انا هسوي البيتي فور بتاعي في الفرن الغاز. اول حاجة بسخن الفرن بتاعي يسخن كويس، وبعد كده بوطي عليه من تحت ومن فوق زي ما انتم شايفين، وبعدين بدخل البيتي فور على فرن يكون سخن، وبسيب البيتي فور في الفرن من مدة 10 دقايق ل12 دقيقة. ما بياخدش وقت خالص في التسوية بتاعته، بس اهم حاجة تتابعيه لغاية ما ياخد لون خفيف من تحت ولون خفيف من فوق. لو اخدت بالكم ان البيتي فور ما شاء الله عليه في الفرن ولا فرش ولا في اي حاجة، زي ما عملناه بالظبط، ده علشان المقادير مظبوطة جدا. ولو هتسوي البيتي فور بتاعك في الفرن بتاع البوتاجاز، يبقى هتشغلي الفرن بتاعك يسخن كويس على درجة حرارة 180، وتحطي البيتي فور في الرف اللي في النص مع المتابعة لغاية ما يستوي معاكي. وبالعلم ان هو بياخدش وقت خالص في التسوية، من 10 دقايق ل12 دقيقة زي الفرن الغاز بالظبط. كده خلاص البيتي فور استوى معايا، وزي ما انتم شايفين ما شاء الله عليه معفوش ولا غلطة ولا فرش ولا في اي حاجة خالص. شايفين قد ايه شكله ما شاء الله عليه حلو قوي، وكمان واخد لون خفيف من فوق ولون من تحت بسيط، ده علشان احنا حاطين فيه كاستر، الكاستر بيديله لون حلو قوي. خرجت الصاج من الفرن وهدخل الصاج التاني وهسويه بنفس الطريقة الاولانية. وده كده شكل البيتي فور بعد ما خرج من الفرن. شايفين ما شاء الله عليه زي ما هو ودايب، مش مستحمل اصلا ان انا اكسره، وخفيف مش مكتوم، وريحته كمان كانت طالعه حلوه قوي، وطعمه كمان تحفه بجد. ان شاء الله تجربوه يعجبكم.
اهم حاجة التزموا بالمقادير بالظبط علشان يطلع معاكم مظبوط. كده البيتي فور بقى جاهز معايا، ممكن تستكفي بيه على كده او ممكن تزينيه زي ما هنعمل دلوقتي. نجاح البيتي فور بيعتمد على المقادير المظبوطة. التزمي بالمقادير علشان يطلع معاكي كويس، ما يكونش فيه اي غلطة. اهم حاجة تدخلي السمنة بتاعتك التلاجة لغاية ما تسقع معاكي شوية، وبعدين بتخرجيها تضربيها بالمضرب لغاية ما تفك معاكي، وبعد كده بتضيفي عليها السكر. تطحني السكر في الكبة زي ما قلتلك، وبعدين بتنخليه مرتين علشان لو في اي تكتلات، وتضربي السكر مع السمنة كويس جدا لغاية ما تديكي فوم عالي، وكمان تكون شبه الكريمة. الخطوة دي بتفرق قوي في البيتي فور، بتخلي البيتي فور معاكي هاشش وخفيف. وبعد كده بتضيفي عليه البيض تدريجيا زي ما عملنا، وبعدين بتضيفي الدقيق. معيار الدقيق اللي بيظبط معاكي البيتي فور. لو الدقيق بتاعك جه زيادة بيخلي البيتي فور معاكي مكتوم، ولو جه ناقص بيخلي البيتي فور معاكي يفرش. فعلشان كده بقولك التزمي بالمقادير، والافضل ان انت تستخدمي ميزان في البيتي فور علشان يطلع معاكي مظبوط جدا. نيجي بقى للتزيين. انا معايا هنا شوكولاته بيضه وسمره، ومعايا كمان سوداني طحنته ناعم، ومعايا كمان جوز الهند، ومعايا شويه من الفرمايسيل. بتزينيه زي ما شفت كده، تزيينه بيكون سهل جدا. بتجيبي كده 2 بيتي فور، وبتحطي في اول واحده كده شوكولاته، وبعدين بتقفليهم على بعض، وبعدين بتحطيها تاني في الشوكولاته، وبتحطي بقى عليها كده من فوق اي حاجه، جوز الهند فرمايسيل سوداني زي ما انت عايزه. ممكن كمان تستخدمي فيها مربى او تحطي فيها التزيين ده حسب ما انت عايزه وحسب رغبتك انت. وبعد كده بيطلع معاكي بالشكل التحفه ده. مستنياكوا تجربوا البيتي فور وتقولولي تحت في التعليقات طلع معاكوا عامل ازاي. متأكدة ان هو يطلع معاكوا كويس جدا، وكمان هيعجبكوا لانه بجد تحفة وعن تجربة. هزين كده كل كمية البيتي فور وبعد كده هوريها لكم. تزيين البيتي فور من اسهل الحاجات، يعني انت ممكن تخلي ولادك هما اللي يزينوه وهيطلع معاهم حلو قوي، وعلشان كمان تحسسيهم بفرحة العيد. وكده نكون خلصنا البيتي فور بتاعنا الجميل. شايفين قد ايه شكله بجد تحفة ويفتح النفس، وكمان يشرفك لو قدمتيه قدام اي حد. كل اللي هيدوقه عندك بجد هيعجبهم قوي. وده كده الشكل النهائي بتاع البيتي فور، شايفين قد ايه شكله حلو قوي. وكده يكون الفيديو بتاع النهاردة خلص. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك واشتركوا معايا في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم اشعارات بكل وصفاتي الجديدة.